دايرين لاباس؟ صحة لاباس؟ كي دايرين وليداتكم؟ الله يعطيكم الصحة لكم والخير ديالكم زوينين. انا كنفرح بكم بزاف البنات، الله يعطيكم الصحة، الله يخليكم لينا، يخليكم لولادكم ورجالكم البنات. درت معكم شي حوايج على اوفرفيلي، طلبتوني باش تعرفوا المكان. خصكم تعرفوا تمشيو في 4 بيرسون ولا باش يعطيو لكم حيت داكشي كتاخذوا الحوايج بالجمله ابارتيغ من 5 ولا من 10 ديال الحوايج تاخذوهم اونصومبل، ما كاين مشكل. داكشي بغيت نقول لكم البنات. فوالا ماشي ما بغيتش نقول لكم الاثمن شي حاجه كتعرفوا هذاك السير ديال الكوميرس، ولكن الحوايج ما غاليينش. راه كاين من 8 10 اورو 12 اورو 17 اورو 20 اورو 25 اورو وزيدوا عليها، فهمتوا؟ بحال دوك الكساوي اللي سولتوني عليهم هادوك راه بان 5 اورو، داكشي غتاخذوا الكساوي، ولكن خصكم تمشيو اونصومبل ياك البنات. وما كنبغيش نقول لان كيفاش غتقولي لهم بالاورو، البنات دابا غيسمعوا الثمن يقول لك راه كتغلي علينا وداكشي، ماشي داكشي زعما، ماشي زعما داكشي. ايوا هي هذيك البنات. انا جيت معكم بواحد الكاطو فيه الشوكولا المر، فوالا، وغادي نديروه اونصومبل ان شاء الله. هاد الكاطو راه ساهل ماشي قاصح. انا نحتاج الميل ديال هكا، راه درت له الزبده ودرت له كلشي، ها هو المول. وغادي نحتاج واحد 2.5 الكيسان اللي كتقولوا ديال العلبه، يعني هنايا 250 غرام ديال الفارين. وغنحتاج 2 ديال لي سكر فاني، وواحد الخميره، و3 د البيض، ولا كانوا كبار ديروا غير 2. والكاس اللي كتقولوا د العلبه راه نيت الكاس، راه قولوا 200 مليلتر نتاع الزيت، و150 غرام تاع السكر، وشويه نص الكاس ديال العلبه ديال الشوكولا مر، الشوكولا فوالا اللي ما فيهش لو سكر، و200 مليلتر نتاع الحليب، ويوغورت واحد. انا درت هذا، نتوما ديروا اللي بغيتو، واخا يكون ديال الشوكولا ما عليهاش. القضيه انا غادي نزيد فيه شويه ديال اللوز مطحون. القضيه سهله فوالا، ماشي قاصحه. غادي ديروا كلشي في موليليكس ان شاء الله ياك البنات. دابا غادي نحطو بسم الله. غندير لكم بحال سمحوا لي البنات، داك النهار راه ملي كنت كنكب داك الكاطو ما رديتش البال الكاميرا، المسامحه البنات. دابا كنسيي باش نعدلها فوالا. ان شاء الله غنديروا هذا البيض بسم الله بحال هكا فوالا. انا ماشي كبر بزاف، درت 3 ما هما ديروا غير 2. وغادي نحطوا هذاك الحليب، وغنحطوا الزيت، ونحطوا السكر، ونحطوا هاد اليوغورت الدهنون هذا فوالا. نتوما الا عندكم دانيت تقدروا ديروا دانيت ولا اللي عندكم وصافي. انا درت لو غودو فانيي مع عندي الخميره ديال فاني، عندي فانيي سكر، درت سميتو بحال هكا. وغادي نخلطو داك بودر ديال الشوكولا فوالا، وغادي نخلطو السكر فاني فوالا. ما درنا هاد الكاس في الغوبو البنات. نقولي على الصداع ولا البنات. ها هو دابا راه نيت دورنا في هادي، وغادي نحيدو منه واحد شويه ديال الخليط. غادي نحتاجوها نقول لكم من بعد لي من غادي نديروها فوالا. وغادي نحط الطبسي ديالي باش نكب فيه هاد الشيء
فوالا زيد شويه نخليها. هانتوما خليت شويه ماشي بزاف. فوالا هانتوما ها هو جاري. حنا غادي نحطو الخميره حتى نشوفو، ما غاديش نحطوها دابا. فوالا شويه بشويه نحطو الخميره شويه، نحطو الفارين شويه بشويه. دابا غنحطو عليه هذيك الخميره ديالو ونشوفو كيفاش غيجينا الخليط. فوالا نتوما وعليكم الا بغيتو ديروه شويه قاصح ولقيتو هذا القياس ديال لافارين ما غاديش تكفيكم، زعما جا ليكم جاري، ديروه. انا عندي واحد 250 غرام تاع لافارين البنات. اش درت هاد السلاديه الصغيور، تقولي ما كاينش لي سلادي. انا غنزيد عليه هادشي ديال اللوز حتى هو تياخذ الحق ديالو ديال لا بلاص. نتوما ماشي اوبليجي باش ديروا زعما اللوز، انا غير زعما زدتو. غيجيو عاود الدراري اليوم حيت كيجيو عندي الخميس فوالا وثلاث، وكنبغي ندير ليهم شي كاطو باش يعجب ليهم الحال. دابا انا داكشي اللي درت ديال ملي زدت اللوز، كتعرفوا اللوز شويه كيتنفخ. دابا انا هادشي هاد القوام اللي درت ما غاديش نديرو كلشي، غادي نخلي منه هاد شويه هادي باش ما يجيناش عاوتاني قاصح بزاف. صافي هو هذا، عاد قصحتو شويه هاد معليش، حيت اللوز ملي كديروا اللوز كياخد سميتو. فوالا نجيب واحد لاسباتي ولا البنات، واحد لاسباتي. فوالا صافي. دابا انا غادي نكبو في الشوكولا كتنقز البنات. فوالا من واحد ديال الفوق انا غادي ندير له شويه من التحت، وعاد ديك الساعه غنديرهم بجوج حتى واحد اش غنقول لكم. دابا الطياب غنتومو سميتو، نتوما شوفوا كيفاش يعني الفوق ديالكم كي داير. حيت قصحتو ما بغاش يهود فيه البنات، قصحتو شويه. فوالا صافي انا غادي نكمل هادشي اللي بقى وغادي نديرو يطيب. البنات بالنسبه لهاد لاصوص اللي غادي نزيدو، هذاك الشيء اللي خليت داك الشيء اللي درت في الكاطو، داك الكاطو ها هو، ونص الكاس ديال الحليب شويه كتار، ومرسم تاع الزبده والشوكولا. فوالا داك الصوص البنات درتو على باش يسخن يطيب شويه. هانتوما سخنوا شويه هكا كيسخن كلشي، وداك الساعه غادي يولي واحد لاصوص شويه قاصح على راسو
وداك الساعه غنوري لكم فين غادي ديروه. غادي نشربوا منه داك الكاطو ان شاء الله يا ربي ياك. فوالا البنات، لا واحد ديال الكاطو ديالنا هو راه نيت وجد. دابا اش غادي نديرو ليه واحد العمليه باش يدخل فيه هاد لاصوص ديال الشوكولا ياك. غنديرو ليه هكا بهذا، وانا خليته بالعاني نقصتلو، درت له غير من التحت، درت ليه غير من التحت باش يتشرب، باش يتشق هكا باش يتشرب. فوالا دابا غادي نحط عليه داك لاصوص هو البنات، سخون شويه ماشي بزاف، زيد شويه بحال هكا. هكا المهم هادي يمكن غادي نشربو حتى من التحت، لان باش غادي يكون كل شيء داخل فيه هاد القوام هذا. غادي ندير ليه هنا هذا مليح باش يتشرب البنات ياك، باش يتشرب مزيان الكاطو. فوالا باش يدخل فيه لداخل هاد لاصوص. دابا عاد نبدل ليه الطبسي باش نقلبو من جهه اخرى. يمكن غادي نخليه على جهه اخرى، لان باش هاد لاصوص ديال الشوكولا باش تكون كلشي من هنا ومن هنا، نخليه يشرب مزيان من هنا. فوالا من بعد نخليه شويه نقلبو على الجهه اخرى. فوالا وإلا شفتو جات لكم لاصوص شويه قاصحه وزيدوا فيه شويه د الحليب باش تجي لكم شويه هاد لاصوص هادي. صافي دابا غادي نخليه يتشرب شويه البنات. ها هو راه قلبته على جهه اخرى، وغندير ليه ليطرو بحال هكا باش يدخل فيه شويه الشوكولا لداخل. شفتوا راه خرجتها لهنا، شفتوا راه زعما دخل. وغنخليه على هاد الجهه البنات قريبا نقلبو عاوتاني ما عليهاش كلشي كاطو. ونديرو داك لاصوص من هنا. صبروا يا البنات، غادي تسمعوا الهضره ديال لا فامي. انا ما عليهاش، غنخليه على هاد الجهه كلشي زوين كاطو واحد بلا ما نقلبو عاود الجهه اخرى عاود هكا. وراه كيدخل داك الشوكولا ماشي ما والله الا كيدخل. زيد له شي تقابي عاود. انا ما بغيتوش باش نديرو بحال الكاناش، بغيتو غير باش يدخل داخل. تاتا الي با لا تاتا البنات الدراري كيجيو ليكول نهار الثلاث ونهار سميتو. الدراري كيهضروا البنات. صافي انا كاع ما نقلبو جهه اخرى، نخلي غير هكا هكا. Sammy regarde la recette. واو بونجور البنات. حنان جبت واحد لا غوسيت. شلاضه غادي نشوفوها اليوم. داكور غنشوفوها. البنات ها هو الكاطو ديالنا، والمساحه حال هذاك النهار
هربتني الكاميرا وما صورت لكمش كيفاش كنكب، عرفتوا؟ فوالا انا حطيت عليه غير الشوكولا هكا، وانتم البنات ديروا كي بغيتو. انا قلبتو وشربتو ماشي خليتو في داك الوجه. فوالا وانتم انا درت له بحال فورينوا، نتوما ديروا كي بغيتو. يلا البنات انا كنسلم عليكم بزاف البنات، الله يخليكم، الله يعطيكم الصحه، الله يعطيكم الصحه لوليداتكم. وانتوما انا كنبوسكم بزاف البنات بوسكم، وانتوما عزيز عليا البنات، الله يعطيكم الصحه. الله يخليكم لينا ويخليكم لوليداتكم لا فامي ديالكم، الله يعطيكم الصحه البنات. ميرسي بوكو يا عنكم.